بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله يتقبل منا ومنكم أعمالنا، وأن يجعلها خالصة لوجهه الكريم، ونسأل الله يجعل هذه الفريضة شاهدة لنا يوم نلقاه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أولا فأحب أن أهنئكم بهذا الجامع، بهذه الحلقات اللي موجودة في هذا الجامع. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله، فضل من الله وجود إن عند الإنسان وحوالي بيته مثل هذه الجامع اللي هو جامعة فيه مثل هذه الحلقات اللي يرتضيها الله عز وجل، تعليم كتاب الله عز وجل وتجويده وتلاوته. فوالله ما يزيد كتاب الله عز وجل أبناؤكم إلا صلاح ورشاد وتوفيق، والله عز وجل هو اللي يتولاه. ولا تنسون المشرفين عليه والجمعية قبل ذلك والمعلمين والطلاب من دعوة في ظهر الغيب، فالله أنكم إذا دعيتوا لهم أنكم تكسبون أجرها في الدنيا والآخرة، ويعود نفع هذه الدعوة عليكم وعلى أسركم. وكل يتمنى والله مثل هذه المحاضر، وكل يتمنى والله مثل هذه الحلقات. فنسأل الله يصلح لنا ولكم النية والذرية، ونسأل الله يصلح هذول الشباب والبنات، وإن الله ينفع بهم ويجعلهم قرة عين لوالديهم، ويجعلهم ذخرا للإسلام والمسلمين والوطن ومجتمعاتهم. على أي حال، مثل ما ذكر الشيخ جزاه الله خير في مقدمة كلمته، أن مكتب الدعوة جمعية الدعوة والإرشاد توعية الجاليات يبها على تنسيقهم مثل هذه الكلمات، ونسأل الله ينفعنا وإياكم بما نقول وبما نقدم، وأن يجعلها خالصة لوجهه الكريم. لا يوجد إنسان ذكر أنثى كبير صغير إلا وهو يطلب السعادة، لا يمكن نهائيا. خلنا جزاك الله خير، ممتاز. نعم، لا بدأ ممتاز جدا كذا، شكر الله لك. لا يوجد بشر ذكر أنثى صغير كبير إلا وهو يطلب السعادة، وده أنه سعيد ومرتاح البال مطمئن، خاطره ساري، كل أموره متيسرة. لكن الناس والبشر يختلفون في طلب السعادة، فبعضهم يصيب أسبابها وبعضهم لا يصيب أسبابها. لكن والله أن أسباب السعادة كلها في تطبيق شرع الله واتباع سنة نبيه عليه الصلاة والسلام. لو قرأنا كتاب الله وطبقنا شرعه وامتثلنا أوامره واجتنبنا نواهيه واقتفينا سنة نبيه عليه الصلاة والسلام، ورضينا بها حق الرضا وآمنا بها حق الإيمان، سعدنا ورضينا في الدنيا والآخرة. ولذلك من أعظم أبواب السعادة في الدنيا والآخرة باب الرضا، أنك ترضى بالله ربا، وبمحمد عليه الصلاة والسلام نبيا، وبالإسلام دينا، وترضى بكل ما كتبه الله عز وجل وقضاه وقدره وأمضاه عليك في حياتك الدنيا. لأن كل شيء يحصل لك بتدبير الله، كل شيء يجري لك في هذه الحياة بأمر الله عز وجل، كتبها الله عز وجل قبل أن تخلق وقبل أن تولد في اللوح المحفوظ. فلذلك أرض بما قسم الله لك، ما يحتاج أنك تضجر ولا تجزع ولا تتأفف ولا تسخط، سواء فرحت أو حزنت، سواء ضاقت بك الدنيا أو أوسع الله عز وجل عليك فيها، سواء ترقيت أو ما حصلت على هذه الترقية، سواء تيسر لك الشيء أو تعسر، ارض بما قسم الله عز وجل. ليه؟ الله اللي كتبه. كيف تسخط على قضاء الله وقدره؟ كيف ما ترضى؟ بعضهم تجده يقول الله ما أتعس هذا اليوم، الله ما أشد هذا اليوم، أنا إيش سويت عشان يحصل لي كذا؟ لا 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 أبدا. قل الحمد لله، أشكر الله، أحمد الله، رضيت يا الله بما كتبته وما قدرته. ليه؟ الله بيعطيك سعادة ويعطيك رضا، وهذا تسليم لأوامر الله عز وجل، ركن من أركان الإيمان، الإيمان بقضاء الله بقضاء الله وقدره خيره وشره. لا بد نحن نرضى حتى الشرور. نعم، حتى الشرور من اللي كتبها الله. إذن لماذا كتبها؟ نصبر، نحتسب، نرضى، نؤمن، لأن الإنسان مبتلى. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ لا لا أبدا. ولقد فتنا الذين من قبلهم، والسبب فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أنت صادق في إيمانك، صابر، محتسب، راضي، أبشر بالخير والفضل والجود من الله عز وجل. هذا هو التمحيص، هذا هو الحق. كيف يعرف المؤمن الصادق القوي من غيره؟ إذا ما اختبرها الله، وإذا ما ابتلاه بالبلايا، وإذا ما جعله في خير وفي شر. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الله عز وجل هو الذي يبتلي حتى بالخير، حتى بالخير. كيف يبتليك بالخير؟ يعطيك، يوسع عليك، تشكر، تصرفها في مرضاة الله عز وجل، تحمد الله وتثني عليه، تطلب الرضا من الله،
تطلب أن الله يدلك على كل خير في هذه النعمة وهذا الوسع، والضر كذلك أن الله عز وجل يرزقك الصبر ويرزقك الاحتساب ويرزقك الرضا، ولا لا؟ هذه اختبارات من الله في السراء والضراء. الرضا مثله عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه حينما أورد لنا حديث النبي عليه الصلاة والسلام في مثال مختصر عجيب. يقول: كنت رديف النبي عليه الصلاة والسلام يوما فقال: يا غلام. غلام صغير، تروه مثلكم يا شباب. مثل من يا شباب؟ مثلكم يلي في الابتدائي والمتوسط. غلام صغير تروه ما وصل 7 سنوات و8 سنوات يوم روى هذا الكلام، لكنه بعقله وفطانته. ثم كرر النبي عليه الصلاة والسلام قال: يا غلام. وما يزيد عبد الله بن عباس إلا يقول: لبيك وسعديك يا رسول الله. ثم قال في الثالثة: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. والشاهد من الحديث: واعلم أن الأمة، البشر كلهم، أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، قضى وقدر. والله لو يجتمعون ما ينفذون شيء إلا بأمر الله وتدبيره. فلذلك اطمئن. الناس اللي تتوسط بهم وتتوجه بهم وتكلمهم وتروح بهم حتى لو كان أقرب الأقربين، والله ما ينفذون إلا أمر الله، فاطمئن وارض. زال لك ولا ما زال لك؟ ارض. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، كتبه الله لك. ولو اجتمعوا على أن يضروك، حتى له شيء يحزن لكنه ضر، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، خلاص في اللوح المحفوظ. فلا تيأس ولا تبتئس ولا تحزن ولا تضجر ولا تقول ليه ولا تتأفف. كتاب الله عز وجل علينا كلنا. ضيقة من الله، فرح من الله، عسر من الله، يسر من الله، فقد ومصيبة كلها من الله. لكن الفرق إني أرضى وأسلم أمري تماما لله. ليه؟ لأن الجزاء من الله، الفضل من الله، الجود من الله، الحسنات من الله، الفضائل والدرجات العلى في الجنة وفي الدنيا والآخرة من الله. الضيق عليك في جهة، لكن الله ييسر لك أمور عظيمة ويفتح لك أمور ما يعلم بها إلا هو سبحانه جل جلاله. لكن قل: رضيت بالله ربا فقط. ارض حتى ييسر الله عز وجل أمور عليك كثيرة. إذا أحزنك في شيء تراه أفرحك في أمور ما يعلم بها إلا فاطر السماوات والأرض. الآن ونحن في هذا المسجد، السمع والبصر والنفس والصحة والشباب والسعة والراحة والطمأنينة والأمن والأمان والعبادة اللي عبدنا الله قبل قليل بها، والسكينة اللي حن فيها، والرضوان اللي من الله عز وجل. وما بكم من نعمة فمن الله، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. اشكروا الله واحمدوا الله وارضوا بقضاء الله عز وجل وقدره. لذلك قابل كل ما يحصل لك بالرضا والتسليم. يقول عليه الصلاة والسلام: عجبا لأمر المؤمن. أمر من؟ تلوه قال المؤمن، ما هو كل واحد ولا هو مسلم فقط، حي الله على ما يقولون، لا، المؤمن اللي إيمانه عميق. عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير. إن أصابته سراء يفرح بها، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، تشكر الله على كل نعمة. وإن أصابته ضراء ما يبغاها لكنها من الله، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. ثم أكد النبي عليه الصلاة والسلام وقال: وليس ذلك إلا للمؤمن، أو قال لمؤمن. ترى ما كل منازل هذه ما ينالها أي واحد، ما ينالها إلا المؤمن الصابر اللي يرضى بقضاء الله ويسلم لأمره. أيضا من ثمرة الرضا حينما ترضى يرضى الله عز وجل عنك. إذا رضيت بقضاء الله وقدره ورضيت بكل أوامر الله ترى الله عز وجل يرضى عنك ويحبك الله سبحانه جل جلاله. يقول عليه الصلاة والسلام: إن عظم الجزاء، الدرجات الزينة والحسنات والخيرات والفضائل، إن عظم الجزاء من عظم البلاء. وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، إذا أحبهم ابتلاهم. ليه؟ يمحصهم، يرفعهم درجات. لأن الإنسان حينما يختبر يظهر هو صح ولا ما هو صح. ولذلك ليه اختبارات الدنيا الناس يحرصون عليها؟
وليه أنها تكون بمقاييس ومعايير مهمة علشان يعرفون الصح من غيره؟ ليه؟ علشان الاختيار. ولذلك الله عز وجل يختار المؤمن الصح، ويختار العبد الصحيح، ويختار الأمة الصحيحة من خلال البلايا والابتلاءات والامتحانات منه سبحانه جل جلاله. وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. والشاهد فمن رضي فله الرضا. من الله. فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. تخيل أن السخط من الله يعيذنا ويجيرنا وإياكم. نحن في وجه الله من سخط الله عز وجل علينا، فلذلك ندعو الله إن الله عز وجل يرضى عنا. ولذلك كان من دعاء النبي عليه الصلاة والسلام حتى في صلاته: وأسألك الرضا بعد القضاء. هذا تروه دعاء من؟ دعاء النبي عليه الصلاة والسلام الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. إن الله يرزق الإنسان والعبد الرضا بعدما يدبر الله عز وجل قضاءه عليه سبحانه جل جلاله. الرضا يا عباد الله طمأنينة وراحة وسكينة وهدوء بال ما يعلم به إلا الله عز وجل، لأن الله يعطي على الرضا ما لا يعطي على غيره. صاحب الرضا قلبه سليم، تجد قلبه سليم في كل شيء، يسلم قلبه ويسلم قلبه لأوامر الله ونواهيه وأوامر المصطفى عليه الصلاة والسلام ونواهيه، حتى مع عباد الله عز وجل. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ومن كظم غيظه وهو قادر على أن يمضيه أمضاه. أنا اغتبت بغيظ معين وزعلت لأمر معين وأقدر أني أفعل هذا الأمر، أقدر أني أنتقم، وأقدر أني أفعل باللي أغاضني شيء ما يعلم به إلا الله، لكني كظمته. ليه؟ امتثال ورضا بأوامر الله عز وجل. ومن كظم غيظه وهو قادر على أن يمضيه أمضاه ملأ الله قلبه يوم القيامة رضا. هي لحظة أنك تأخر خطوة وراء وتمتثل أمر الله عز وجل، يجزل لك الله عز وجل المثوبة. ومتى؟ يوم القيامة، وأنت تتمنى الحسنة. تخيل ملأ الله قلبه يوم القيامة رضا. الله يجعلنا وإياكم منهم. الرضا يا عباد الله يثمر الشكر، لأنك إذا رضيت بقضاء الله وقدره بكل شيء من الله فأنت بهذا العمل تشكر الله عز وجل برضاك لأوامر الله عز وجل وأقداره. يقول الله عز وجل: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهدي قلبه، والله بكل شيء عليم. يقول علقمة رحمه الله في تفسير هذه الآية: هي المصيبة تصيب الرجل فيعلم يقينا وإيمانا، فيعلم أنها من عند الله فيسلم لأمر الله ويرضى. الله يجعلنا وإياكم منهم. عباد الله، روي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه أنه أتى يزور مبتلا من عباد الله عز وجل، فقال له: يا عدي، إنه من رضي بقضاء الله جرى عليه قضاء الله عز وجل فكان له بذلك أجر. إذا رضيت يجري عليك هذا القضاء والأجر يكتب لك من الله عز وجل لأنك رضيت. ثم قال له: ومن لم يرضى بقضاء الله جرى عليه فحبط عمله. ليه يحبط عمله؟ صلاته وصيامه وتسبيحه عشانه ما رضي، يحبط عمله. نعم. ليه؟ قال عليه الصلاة والسلام: ومن سخط فله السخط. فلذلك احذر، سلم لأمر الله حتى تحفظ عبادتك وتحفظ حسناتك وتحفظ عبادتك، ونسأل الله يجعلنا ممن رضي بقضاء الله وقدره. يقول عمر بن عبد العزيز رحمه الله رحمة واسعة: ما كنت على حال من أحوال الدنيا فيسرني أن أكون على غيرها. ليه؟ لأنه رضا. جاني مرض أنا راضي، خلاص ما أبغى أكون صحيح. كيف ما تبغى تكون صحيح؟ ما أنت بشر إلا بشر. لكن من اللي كتب لي المرض؟ الله اللي أنزله والله اللي يرفعه. أنا أدعو: ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لكن من أجرى عليك هذا البلاء وهذا المرض؟ الله. فلذلك أرضى ولا يسرني أن أنتقل. هذا كلام عمر بن عبد العزيز رحمه الله، أن أكون على حال أحسن. ليه؟ لأن الحسنات والأجور على هذا الابتلاء من الله عظيمة وبيزول، ما به عسر إلا بيكون يسر، إن مع العسر يسرا. هذا كلام الله وعده. فلذلك أرض بكل حال يأتيك من الله، يعطيك الله ما لا تعلم. ومما حفظ عنه رحمه الله أيضا عمر بن عبد العزيز أنه يقول: أصبحت وما لي سرور إلا في مواضع القضاء والقدر. كيف؟ يقول: أنا أسر حينما يجري علي قضاء الله وقدره، لأنه بتدبير الله، فأكون مسرور راضي
متقبل مطمئن قلبي منشرح، وهذا تمام الإيمان. الله يرزقنا وإياكم الإيمان والعمل الصالح. أيضا تفكر في آخر دعاء الاستخارة، وأنت تدعو تستخير في أمر من أمور الدنيا، في آخره يقول إيش النبي عليه الصلاة والسلام حينما دلنا على هذا الدعاء: ثم اقدر لي الخير حيث كان، ثم إيش؟ ثم رضني به أو أرضني به. رضا، إنك ترضى بهذا الأمر. كتب الله لك أنه يمضي يمضي وارض، كتب الله لك أنه ما يمضي ارضى كذلك بقضاء الله وقدره. وأيضا يقول عليه الصلاة والسلام: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. عليه الصلاة والسلام ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا، الله المدبر، ارض وسلم أمرك لله عز وجل. عباد الله، نعلم إن كل منا أن المصائب أنها دقت بيته، في صحته، في أولاده، في أبنائه، في والديه، في أخوانه، في عزيز عليه، في ماله، في سيارته، في وظيفته، في سمعته. الله يجيرنا وإياكم، ما يمكن بيت لو ما دقته المصائب. ولذلك مما يؤثر عن بني إسرائيل أن امرأة أتت تريد أن تعزيها في فقد ابنها الوحيد، وابنها هذا كان فارس شجاع مغوار ما له وصيف على قولة المجتمع، عيني وصفه نادر بين الرجال، فما وجدت كيف تعزيها وكيف تسليها وتعلمها بالمصيبة هذه إن ولدها أنه فقد. فجت وقالت ذبح ذبيحة وأبغاش توصلينها وتودينها البيت ما دخلتها مصيبة. قالت كيف أدور لي بيت ما دخلتها مصيبة؟ قالت روحي دوري. جلست تدور على المنازل في هذا الحي كامل، كلما جت على بيت قالت عندي وصية إن هذا الزاد هذه الذبيحة لبيت لم تدخله المصيبة. قالوا والله قد دخلت المصايب بيتنا والله يستر عليك. وجلست تلف البيوت، اللي مصيبته في مال، واللي مصيبته في فقد وفي حزن وفي وفاة، واللي مصيبته في أمور الدنيا، وقضاء الله وقدره يمشي على العباد نعلمه وما نعلمه. والمهم فرت البيوت كلها، ثم رجعت على المرة هذه اللي جتها، قالت كل البيوت نزلت عليهم قضاء الله وقدره ومصائب الدنيا والآخرة. قالت أريد أن أعزيك في ابنك، فقد أراد الله عز وجل أن يأخذه وأن يختاره. فإنها تفطن وأنها تنبه، وعلمت ما هي راعية المصيبة الحالة. كل البيوت هذه قد مرت عليهم المصائب، لكن هي آخر بيت مرت عليه المصيبة. فلذلك ارض بما قسم الله وقدره. ولذلك أخبر النبي عليه الصلاة والسلام بالحديث القدسي أنه روى عن الله عز وجل سبحانه جل جلاله أن الله إذا أخذ ابن فلان صفيه وقبض صفي عبده وخليله، قال أقبضتم صفي عبدي وخليله؟ قالوا نعم. تقوله الملائكة. قال الله ما قال، فماذا قال وهو يعلم؟ قالوا حمدك واسترجع. قال الحمد لله على قضائه وقدره وعلى ما نزل من أمر الله، وقال إنا لله وإنا إليه راجعون. ولذلك في دعوة النبي عليه الصلاة والسلام حينما فقد ابنه إبراهيم قال ماذا؟ ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. حتى النبي عليه الصلاة والسلام يقول هذا الأمر رضا بقضاء الله وقدره. قال الله عز وجل ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. جزاء الكلمة والموقف هذا البسيط. من اللي أعطاك الولد ومن اللي أخذه؟ من اللي أعطاك المال ومن اللي أخذه؟ من اللي أعطاك الوظيفة والصحة والجاه والمكان والأمن والأمان، ويريد الله عز وجل أن يمضي عليها قضاءه وقدره؟ إلا هو سبحانه مصرف الأمور ومدبره. فلذلك ارضوا بقضاء الله عز وجل وبقدره. الله يجعلنا وإياكم من الراضين، الله يجعلنا وإياكم من المسلمين لقضاء الله وقدره. الله يجعلنا وإياكم ممن رضوا بالله ربا وبالإسلام دينا وبنبيه عليه الصلاة والسلام نبيا ورسولا. الله يجعلنا وإياكم من المحتسبين لأعمالنا وأقوالنا وأفعالنا وكل أمورنا. الله يمكن الإيمان من قلوبنا، ويجعلنا من المؤمنين الصادقين المخبتين إليه الراضين بقضاء الله وقدره. بيض الله وجوهكم وشكر الله لكم وأصلح الله نياتكم وذرياتكم، والله يوسع عليكم في كل ما أعطاكم في الدنيا والآخرة. اسمحوا لي على الإطالة، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.